السلام عليكم مشاهدي قناة قصتي لي، كنتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وفي أحسن حال. اليوم جيتكم بقصة جديدة، نتمنى أنها تنال الإعجاب ديالكم. ما تنسونيش كيف العادة من لايكاتكم، تعليقكم المحفزة، وقبل ما ندوزو القصة نصليو على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا الاسم ديالي نرجس، عندي خوتي ومن عائلة اللي متوسطة، عشنا في حي اللي شعبي. أنا من داك النوع اللي فاش كنت صغيرة كنت كنجيب حقي من ما بغى يكون. كنت من داك النوع اللي لا لقيت شي صاحبتي كدابز كنتحامى معاها. على العموم كنت مشهورة ومعروفة وما خاصكيش توصليني ولا تبدي معايا المشاكل، حيت الا جبدتي معايا المشاكل انت اللي غتكوني خاسرة ماشي انا. فكانوا الاغلبيه كيحاولوا يبعدون مني، من غير اللي ما كيعرفونيش اللي ما كانوش كيعرفوني مزيان، كيحاولوا انه يتجادلوا معايا، لكن في الاخير كيندموا وكيوليو يعرفوني باللي من داك النوع اللي الا جبدتيني نطليك. انا فاش كنت كنشوف مثلا شي بنت مسكينه ما قادراش تدافع على حقها، كندير بحال انا في بلاصتها، كنوض وكناخذ لها حقها من داك الشخص ونضربو ونعطيه قتله ديال العصا ونبرد ليها غديدها. انا هكا كنت. كانوا ديما كيجيو التبريات لدارنا، وكانت ماما كتقول لي انت تدخلي سوق راسك بنيتي وديري عقلك، لكن التبريات راه ماشي ديال الظلم، كنكون غير دافعت على حقي. المهم بداك الجهد اللي كان عندي كنت ما كنخليش حقي كيمشي. الا كان الانسان دار غير شويه كندير فيه انا بزاف باش ما كيعاودش يدور بيا مره اخرى. داكشي علاش كنت كنجيب التبريات. اما انا عمرني ما عقلت على راسي تعديت على شي واحد اللي مثلا ما وصلنيش او لا شاتي قارو عنده، فانا هادشي كامل كنت كنديرو غير دفاع عن الحق اللي فيا واللي حتى في الاخر داكشي اللي كان فيا ما مهنينيش، كندافع على حقوقي وحقوق الناس. فين ما تبان ليا شي وحده شخصيتها ضعيفه كنمشي كندير فيها انا سوبرمان. المهم هذه هي شخصيتي، وكل واحد سبحان الله العظيم وشخصيته كيفاش دايره. انا ديجا عندي اختي لا علاقه نهائيا بيا، هي خاص لي دافع عليها. سبحان الله كل واحد وكيفاش كان داير. ايوا كبرت وحساب لكم زعما كبرت وصافي راني ما بقيتش كناخذ حقي ولا دخلت سوق راسي، لا ابدا. اي حاجه بانت ليا فيها الظلم كنقز، انا كنبقى نهضر حتى كيردوا لي حقي، ولا ما ردوش لي حقي كنبقى نهضر حتى كيوليو هما كيطلبوا مني التسليم. ايوا كبرت ودرت عقلي على ما قالت لي ماما. قالت لي صافي دابا راه خصك دير عقلك. قلت لها صافي انا درت عقلي. ايوا شحال هادي ما كنت ضاربت ومن زمان ما بقيت كنوصل لشي حد، وليت كنميك على بزاف د الحوايج، وليت ما كنتسوقش لبزاف د الحوايج. ايوا حتى كتاب وزوجوني، جاو فيا الخطاب، وهنا فاش صافي ماما قالت لي بنيتي جمعي راسك صافي دابا منين جاو فيك الخطاب ومنين غادي تخطبي صافي خاصك تبتي وترزني وديري عين ما شافت وتميكي وما تكونيش حيشوريه وهمجيه. ايوا صافي درت من النصيحه ديال مي، وفعلا السيد اللي خطبني كان سميتو محمد. درنا الصواب، جاو عائلته، لكن كانت غير خطوبه يعني مازال ما كاين العقد حتى شي حاجه. عاد من بعد غادي نتفقوا على الامور الاخرى، زعما متى غادي يكون داكشي، امتى غادي يكون العرس الى اخره. ايوا هاد السيد هذا انا مجرد ما عرفتو مهم قال لي بانه راه عنده محل ديال الروايح، داكشي ديال المنتوجات ديال التجميل، كيبيع الريحات الغالين، كيبيع الماكياج، وكان قال لي حتى المحل فين كاين. المهم واحد المره كنت ضاربه دويره انا واختي، بان ليا المحل ومشينا بغينا نشوفو، ساعه بان ليا هو كاين صت مع الطريق. المهم انا عارفه بان الخدمه راه هكا كتكون، خصوصا الخدمه اللي هي حره راه كيكونوا فيها الفلوس. يعني راه ماشي ضروري الانسان يجي ويقول لك حكا انا راني خدام مع الدوله عاد تقبلي بيه، راه الناس كيكونوا غير كيبيعوا ويشريوا، والتجاره راه هي احسن حاجه. انا بالنسبه ليا التجاره كنقول هي على راس اي وظيفه. المهم كان بفلوسه وكان عنده الرزق، والفلوس اللي كان كيدخل فلوس اللي صحيح ومضوبله، لانه كان كيدير داكشي غير دوريجي، ما كانش كيدير داكشي المدرح. داكشي علاش قلت مادام حر
السيد وقت ما بغى يحل كيحل، وقت ما بغى يسد كيسد، هذه أحسن حاجة. حيت أنا واحد الإنسانة اللي عشاقة ملالة، أنا ماشي إنسانة اللي روتينية، أنني نقدر نبقى غادا بنفس الريتم، الفطور مع الوقت الفلان فلاني، الغدا مع الوقت الفلان فلاني، لا، كنقنط وكنحس براسي بلي راني كنرجف، خاص اللي يخرجني ونقول له سد مثلا المحل ونخرجوا اليوم، سد المحل ونمشيو نسافروا، ماشي بحال تكوني خدام مع الدولة كيولي عندك واحد الروتين اللي هو كيتعاود، خصك تخرجي بالوقت، الكونجي كيكون بالوقت، ولكن اللي خدام خدمة حرة راه كيولي تاع راسو. المهم انا كنت بحال هكا عشاقه ملاله مقناطه، سميوني كيف ما بغيتو. المهم كاينين الناس اللي بحالي، صافي انا فرحانه بخطيبي، كنبدا نهضر انا وياه هكا، كنسولو في بعضياتنا في التليفون ديما مجمعين، وحتى فاش كنبدا نهضر مع صحاباتي كنبدا نهضر عليه، كنجمعو كنبدا نعاود عليه، عرفوني بانني صافي تخطبت، بداو كيسولوني عليه، كنجمع معاه في التليفون. المهم راكم عارفين الجماعة اللي كتكون يومية كتعاودي ليه كيعاود لك شنو دوزتي في نهارك إلى آخره، غادي تمشي ليام وتجي ليام. اختي غادي يجيو فيها حتى هي الخطاب اللي كبر مني، جاوها الخطاب دوزنا ليها الخطبة، هي ما تعطلاتش، الخطيب ديالها قال ليها شهر وغادي نديرو العقد. فعلا حتى هي وافقات، وفعلا داز داك الشهر وبدينا كنوجدوا العقد الى اخره. العقد اتفقنا انه يكون غير بيناتنا، حيت هي كانت غادي دير من موراها العرس، يعني درنا غير عشاء هكا بيناتنا صافي وداروا العقد. ما عيطنا على حتى شي حد اللي براني، ما عيطنا لا على جيران لا حتى شي حاجه، داكشي كان غير بيناتنا، الضحك، هضره عاديه، حفله اللي هي صغيره بيناتنا وصافي. كنا خليو الشيء الاخر حتى العرس، وديك الساعه راه ما نديرو. ايوا داز داك العقد، داز كلشي بخير وعلى خير. وبطبيعه الحال بحكم انا كنت كنجمع انا والخطيب ديالي في التليفون، كنجلس كنبقى نعاود ليه ايوا ها شنو داز، ها شنو طرا، هادي هاديك. وراكم عارفين ديك الهضره، ما كرهتكش تكوني دابا يا مراتي، ما كرهتش ربي يسهل علينا خلاص ونديرو حتى حنايا العقد، حنا نديرو العرس ديالنا. ديك الهضره الخاويه ماشي شي هضره اللي مهمه. شويه وهو يقول لي الصراحه شفتك واقيلا كاع ما خبيتي لي حقيت الحلوه. انا صراحه تفاجأت، وانا نقول له صراحه ما عرفتش واش باغا ولا ما بقاتش. قال لي وانا راني بغيت نذوق، بغيت حقي ديال الحلوه. قال لي وانا راه قلت زعما راه غادي تجيب لي حقي ديال الحلوه، نبقى هكا نتقهوى بها مره. قلت له صافي جاتك غير في الحلوى، انا غادي نجيبها لك، صافي ما دير فيها حتى شي حاجه. قال لي صافي فيها خير، انا نيت غنعيط لصاحبي يجي عندي، راه كيجي عندي المحل، ونمشيو انا وياه نتقهوى بها. قال لي صافي غير تكوني واجده عيطي ليا وانا غنجي عندك حتى الباب ديال الدار وخرجيها ليا. صافي وقلت انا عادي، طلب غير الحلوه، ما طلبش شي حاجه اللي كبيره، الحلوه راه كاينه في الدار ماشي مشكل، نذوقوا من الحلوه عادي. انا عارفه كاينين الرجال بحال هكا اللي كيبغيو يتقهواو بشي حاجه اللي حلوه. انا في ديك الساعه مشيت عند اختي وقلت لها راه بغيت نهز الحلوه، لكن لقيتها ما بقاتش. والحلوى حنا ما كناش شرينا شي ستوك ولا شي حاجه كثيره، كنا شرينا شي حاجه اللي تحطات صافي راه تكالات، داكشي اللي كان اللي قسم الله كاع اللي كانوا حاضرين راه داقوا منها، ما بقات حتى شي حاجه. بقات عي شي حاجه بحال هكا ديال الشياطه وباينه، وحده من هنا جوجات من هنا، هذه مهرسه. وانا كنت باغا واحد الحلوى، واحد 3 اشكال هما اللي كانوا صراحه زوينين وبغيت نذوقوا منه، ما كانوش، وهذوك هما اللي كانوا واعرين، هما اللي كنت بغيت نعطيه منه. ايوا قالت لي يا اختي راه ما بقات حتى شي حاجه، وهي طيح عليا اختي واحد الفكره، وهي تقول لي وانتي علاش كتقولي لي غنجيب لك الحلوه؟ نيش غنقول ليه الحلوه راه خديناها ماشي مصايبينها في الدار باش اننا غادي نذوقوك، راه شريناها غير من الباتيسري فلان فلاني، وبامكانه حتى هو يمشي يشري منها، اولا سيري الباتيسري وخدي ليه شويه شويه من الحاجه وديري لهم في كرتونه وديهم ليه. انا ديك الساعه طاحت عليا واحد الفكره، قلت اجي غادي ندير ليه مفاجاه، غادي نمشي لذاك الباتيسري نشريها ونقصد المحل ديالو، وديك الساعه نقول له الحلوه، يعني هكا زعما مني نشوفه ومني نعطيه داكشي اللي بغا، زعما راني انا درت ليه مفاجاه. فعلا غادي نمشي لذاك الباتيسري، كنهز الحلوى المعلومه كاع دوك الشكال اللي درنا حنايا، هزيتهم ديتهم ديك البواطه، قاديت الامور، داكشي ما بغيتش نديه ليه هكاك في كرتونه. دزت عند واحد مول الماعن، خديت واحد هكا واحد البواطه ديال البلاستيك، شديت الطاكسي وانا نمشي للمحل. ايوا وصلت، ايوا وانا كان شالي بديك الميكا ديك السطاشيه اللي فيها الحلوى، وانا غدا فرحانه قاصده المحل. ايوا انا مع كندخل اش غنقول لكم كنتصدم، بقيت غير كنشوف
ومصدومة. دخلت بقيت واقفة حدا الباب، زعما ماشي دخلت المحل حتى لداخل. كنقول له اشريف اشنو هادشي؟ كنلقى السيد جالس مع واحد خيتي متبرجه، مهم اللباس اللي لابسه ماشي حتى ليه، جالسه معاه حاطه يدها على الكونطوار، ايوا جالسه وخيضه راحتها، هو جالس عوض ما يبيع جالس حداها في كرسي اخر، ايوا جالسين ملاصقين حدا بعضياتهم. مع انا دخلت لقيتهم كيضحكوا وكيتخابشوا مع بعضياتهم، عرفتو بحال الا كبيتي عليا سطل ديال الماء بارد. عاد ديك الساعه استوعب وصرات معايا ديك الهضره اللي كان كيقول لي باللي غادي نتقهوى انا وواحد صاحبي كيكون معايا في المحل. عاد ديك الساعه عرفت باللي ديك صاحبو راه هي هاد خيتو. عرفتي جاتني ديك الحراره وواحد العافيه كنحس بها في الداخل ديالي. كنقول له اشريف، قلت لها اشريف شكون نتيا بحال هكا؟ صافي حسيت بداك الاحساس ديال الطفوله اللي كان عندي، داك الاحساس ديال خصني ناخذ حقي. ايوا جاني في ديك اللحظه حضر ليا، ايوا هو ما قال لي حتى شي حاجه، منطق ما حل فمو بوالو. انا زربت عليهم، هي قالت لي وقفات وجات لعندي وهي تقول لي انت اللي داخله شكون انت؟ وقلت لها واش ما باغاش تقولي لي شكون انت؟ قالت لي انا صاحبته من بعد. ايوا عرفتو مجرد ما قالت لي ديك صاحبته واش غنقول لكم، صافي خرج لي داك الشيء اللي كان فيا في الصغر غادي نشدها من شعرها بواحد السرعه لدرجه ما قدرش هو يعتقها، ما قدرش لا يقرب ليها لا حتى شي حاجه، هي ما قدرتش تعتق راسها. غادي نشد واحد الشال كان داير على عنقها حاطاه غادي نلويه على يدي، وليت كنعطيها وبحال رجعتي كنقول لها ها صاحبته ها ما تسواي، هي غير كتغوت. جبدتها معاها بواحد البونيه بين الكتاف في ظهرها بدات كتغوت وكتبكي. هو بقى غير مصدوم ما فهم حتى شي حاجه، بقى غير مشوكي. ما قدر انه ينقذ صاحبته ولا قدر يحبس خطيبته اللي انا ما عرفت، بحال الا كان حاضر لشي كومبا ما عرفتش. مهم هي سلكات من يدي ما بقاش كاتبه ليا، ما عرفتش انا فين زادت، كنسمع غير الهضره ديالها، ما عرفتش واش مشات للمحل اللي كان في جنبنا ولا ما عرفتش تفاصيل، ما بقيتش عاقل عليهم. المهم داكشي درتو انا بواحد السرعه اللي هي كبيره، لان اصلا المحل ديالو ماشي شي محل اللي يحسب لكم اللي كبير، راه دغيا غادي تبدا معاه الكونطوار ها الباب جوج الخطوات كتدخر. ايوا بدوك الجنون ديك الساعه وثاني دارت عنده هوايه، بقيت عليه هي كشلابي هادشي اللي خرج منك. عرفتو ما قدش انه يهز فيا كاع عينه. يدي بقى فيها الشعر ديال ديك السيده، بديت كندور هكا بعيني في المحل وهو مخلوع. كيقول لي علاش كتقلبي؟ قلت له كنقلب على شي زرواط. ايوا بقيت كنشوف بحال هكا ما وانا نطيح على واحد 3 ديال الروايح هزيتهم، طلعت على واحد الباك ديال المنتوجات التجميليه فيه الكريمات وانا نزيد مع الطريق كنسمع فيه كيقول لي لا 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 حطي داك الشيء. انا غادا وكنضحك، قلت له شنو غادي نحط؟ ما غنحط لك حتى شي حاجه. قال لي غادي تحطي راه دوك الروايح راهم غاليين، حطي. واش عرفتي شحال ساويين دوك الروايح؟ قلت له انا يا الشماته تشمتني بغيتيني نخرج منها فابور، والله ما تجمع راسك حتى نشوهك. وغادي نشوهك في هاد القيصريه كامله لدرجه ما تبقاش تقد تهز راسك قدام هاد التجار اللي هما جيرانك، كلهم غادي يعرفوا سيرك وكلهم غادي نشوهك قدامهم ونوريك حقيقتك ونوريك وجهك في المرايه. المهم خرج له ديك الساعه نيشان، وديك الساعه تصمرت، عرفني بانني ما عندي ما نخسر، غادي نخرج عليه غنخرج عليه. بقى غير مصدوم كيحساب ليه الخيانه ديالو، انا راه عندي عادي بحال شرب ديال الماء. ايوا صافي ديك الساعه هو تصدم، بقى غير كيغوت. قلت ليه عرفتي غادي تزيد غوته وحده اخرى غادي نشوهك وغادي نفضحك هنا. قلت له غادي تهضر غادي نرجع وغادي نشوهك. ايوا وانا نزيد مع الطريق شديت اول طاكسي كيبان ليا، مشيت للدار، كانت ماما الفوق في الكوزينه حيت حنايا في الدار كان عندنا لتحت وعندنا الفوق. مشيت نيشان البيت ديالي حطيت فيه دوك البرودويات دوك المنتوجات دوك الروايح. ايوا عرفتو داكشي غير الاصلي، حطيتهم بحال هكا بديت كنبكي، بقيت نبكي. غتقول لي علاش كتبكي؟ كنبكي على ديك الحلوى اللي نسيت ياكل فيها الغديد، انا ما عرفتش واش غياكلها هو ولا ما غياكلهاش ولا غيرميها، مهم بعدا نسيتها. كان عليا نردها داكشي اللي بقى فيا، وكان عليا ضروري نردها معايا. شويه كنشوف في دوك الروايح كنشوف في داكشي اللي زيد ليه كل حاجه اللي يساوي 1800 اللي 1500 اللي 2000، تنقول صافي الله يجعل البركه اشنو بالمقابل ديال ديك الحلوى.
ديك الساعة مع ماما سمعات الباب راه تحل وشي حد دخل، جات لعندي. ايوا جات عندي لقاتني كنبكي، قالت لي يا مالكي اشنو واقع؟ قلت لها ماما صافي. قالت لي اشنو اللي صافي اشنو واقع؟ قلت لها ها شنو كاين وها شنو كاين، راني ضربتها لها بواحد النتفه واحد خيتي. اويلي قالت لي مالكي؟ وهي تقول لي يا كبرتي ومازال ما درتي عقلك وباقا غير كتجبدي في المشاكل وانتي دابا راكي مخطوبه. قلت لها ماما شكون قالك انا مخطوبه؟ قلت لها راه بسبب هاد كلمه مخطوبه انا انت فتحت خيتي وها شنو دارت وها شنو دارت وها شنو وقع وها شنو وقع. ماما فسقت الخبار، عرفات داكشي اللي درت، تكرشخات بالضحك، بدات كتعيط على اختي. اجي تشوفي هاد خيتي شنو دارت، عاودات لاختي حتى هي وبداو كيضحكوا مع بعضياتهم. وهي تقول لي يا اختي ناري اختي هاد الامور عندك انتقاميه، مثلا ما بغات تحد منك انت غادا وكتكبري وهي كتكبر معاك. وقلت لها واشنو نخلي واحد كيخونني ونخليه ما حتى شي حاجه ما نردش حقي؟ ايوا وهي تقول لي وانت ما فكرتي لا في خطبه لا حتى شي حاجه؟ قلت لها انا ما بقيت نفكر لا في خطبه لا زواج لا حتى شي حاجه. ايوا وانا تفكر وانا نقول لها ناري عرفتي المشكل نسيت الحلوه واقيلا غدا نرجع. قالت لي واش حماقيتي واش انت مالك دابا تمشي ترجعي تلقايه فاق من الصدمه وشدك ديك الساعه تما ويعيط لك البوليس؟ قلت لها بصح وايه. قلت لها ولكن انت شفتيني انا غير سهله ليه. قالت لي وخلي المرض وخلي الحلوه ما عندك ما ديري بيها، ياكل فيها السم خليه يدبر المخ. صافي انا ما كاملاش 5 دقائق بداو الميساجات كيتصيفطوا ليا ردي الريحه جيبي هادي جيبي هادي جيبي داكشي اللي ديتي. عرفتو داكشي كان كيقول لي الاثمنه ديالو كان ساوي الثمن صراحه قصحته تقصح ديال القلب. ايوا جاوبتو قلت له انا ساويه اكثر من ديك الريحه سمعتي؟ قلت له هاد الريحه جبتها انا غير حقي وحق من شويه ديال داكشي اللي ضيعت معاك، فجيتي وخطبتيني ضيعت وقتي. وهاد المره منين عزيز عليك الخيانات وعزيز عليك التفليه ما تبقاش تمشي عند بنات الناس وتخطبهم. وإلا ما بعتيش مني غادي نشوك قدام داركم وغادي نشوك قدام كاع التجار اللي حداك، حيت دارهم كانوا كيبانوا ناس اللي هما مدينين، فانا ما غاديش نظن انهم يكونوا ساقين الاخبار وانهم يبغيو يدير بحال هذا الشيء. ايوا ديك الساعه ملي بقيت عليه بالتهديد صدق هو اللي مكماش في بلاصتو. قلت له والله ما تبعد مني حتى نضرب لك الطر مع العائله كامله. ايوا ماما ملي عرفات هادشي بغات تعيط على دارهم، انا ما خليتهاش قلت لها صافي راه غادي يقول لهم هو اشنو كاين. قالت لي لا من الادب والصواب دارهم ما شفنا منهم حتى شي حاجه ديال العيب، ما شفنا منهم غير الخير، داكشي علاش خصنا نهضروا معاهم. ايوا فعلا هضرات ماما مع مو، قالت لها صافي راه ما تفاهموش، راه ما بقات بيناتهم حتى شي حاجه. هي بقات كتسول في ماما، قالت لها ماما عندي ما نقول لك سولي ولدك وغادي تعرفي منه كل شيء. صافي ما كتبش الرزق كل واحد يدوز من طريقه. ماما ما بغاش تقول ليها السبب، خلات ولدها هو اللي زعما يتكلف. الساعه السيد مشى والف الكذوب وبقى كيكذب عليهم. وصلاتنا حنايا الهضره حيت كاينين ناس كنعرفوهم كانوا كيعرفوهم من عائلتهم. جات السيده وقالت لنا كلشي وقالت لنا هالهضره اللي رايجه بانه راكم تبزوا على الامور الماديه وبانني انا طماعه وباغي نعيش اكثر من المستوى ديالي. المهم خرجني في واحد الصوره اللي ديال الانسان اللي طماعه باغي غير الفلوس، باغا منه غير الماديات فهمتو، يعني خيب لي انا صورتي. ايوا قلت له واخا منين درتي انت هادشي حتى انا غادي نهضر وغادي نقول لهم باللي كنت ما ديالك الحلوه حيت نتايا قلتي لي ذوقيني من الحلوه ديال العقد ديال اختك. وديك الساعه غادي يشوفوا شكون اللي طمعه، هذا اللي كيخمم في الحلوه وباغي حتى الحلوه ديال عباد الله او لا انايا. وديك الساعه غادي يبداو يضحكوا عليك الناس. ايوا قلت لهم راه فاش مشيت باش ندير له الحلوه انا حيت ماشيه بنيتي ربي فتحو غادي نلقاه في واحد الوضعيه اللي مخله مع واحد خيتي. هو كيقول لي راني باغي الحلوه باش نتقهوى بها مع صاحبي وديما راه كيكون معايا في المحل وانا ما عارفاش حتى شكون هاد صاحبه. وهو في الحقيقه راه كان كيقصد صحيبته ماشي صاحبه. انا كيحسب ليا باللي راه راقد على دماغي وباللي مكلخه غادي نجيب له الحلوه. انا ماديها ما كانش هو ضارب الحساب نهائيا انني غادي نمشي عنده المحل، حيت هو كان قال لي انا نجي عندك وخرجيها ليا الباب ديال الدار.
عاودت ليهم بالتفصيل اشنو وقع وباللي انت في ديك السيده ونوضت الصداع وها شنو وضحت ليهم كلشي وقلت لهم هذه هي الحقيقه وكنقسم لكم بالله العلي العظيم ما كذبت عليكم. زدت عليهم حاجه اخرى، قلت لهم كون بغيت نستر ما غاديش نقول لكم راني ديت حتى الرويح وما نقولش لكم بانني راني هزيت داكشي من عنده المحل، لكن انا قلت لكم شنو السبب اللي خلاني نمشي لعنده حتى اشنو اللي درت فيه باش نحس بانني انا ما ضعتش وما ضيعتش وقتي وما ضاعش حقي. يعني ما غاديش يجي هو يتفلى عليا ويدوز معايا مده وفي الاخر غادي نخرج انا بيديا خاوين. انا ماشي هبيله، ما غاديش نلقاه هو في واحد الوضعيه مع وحده وغادي نبقى نشوف فيه ونمشي للدار وغادي نبقى نبكي، اولا مثلا نشوفه بحال هكا ونقول له اشنو هذا الشيء ويطيح عليا هو بالكذوب ويبقى يالف عليا في الافلام ونمشي انا نبكي في دارنا، وديك الساعه يتبعني ويكذب عليا اشنو بغى ويقضي الغرض ومريضنا ما عنده باس. انا الخيانه عندي ما كتغفرش وداك الشيء اللي درته في حقه قليل، مازال كون زاد معايا الهضره كنت غادي نزيدو كتر، وحتى ديك لاله مولاتي كون ما لقيتاش غبرات من قدامي كنت غادي نوصل انا وياها حتى للبوليس. انا ما عنديش اللي غادي يمنعني وما كاينش اللي كيحبسني، الا بقى يتنط الله يجعلني نفرقعها ونوصل حتى الكوميساريه. ايوا حتى لهنا فكيت الجره معاه ومع تصيلته، غادي يدوز ليام وتجي ليام ومن بعد صحاباتي راه كنت عاودت ليهم هادشي كامل تكرشخوا عليا بالضحك. كل وحده كنعطيها تشم الريحه وكتعجبهم وكانت ديك الريحه كتبقى حتى ل3 ايام 4 ايام. الا شميتي ديك الريحه كتبقى لاصقه لك في الحوايج لدرجه واخا تصبنيهم كتبقى فيهم ديك الريحه سبحان الله العظيم. ايوا كيف ما قلت لكم دازت ليام وجات ليام وواحد النهار كنت خارجه انا والام ديالي. ايوا دازت على ديك الفتره تقريبا واحد 4 شهور، كنت خارجه انا وياها دخلنا لواحد المحل كان تحل يلاه جديد ديال هادشي ديال الماكياج ديال المنتوجات ديال التجميل، وكان داك المحل معروف كانوا داروا الافتتاح كبير عندنا في المدينه وكل شيء كان كيهضر عليه لانه كان محل كبير وكان جايب لوريجين وداكشي ديال الماركات وخصوصا الماركات الاوروبيه. ايوا حنا دايزين وانا نقول ماما اجي نشوفوا هذا المحل يلاه تحل جديد وراني شفتو فاش داروا الافتتاح راه طلع ليا في التيك توك، اجي نمشيو نشوفوا اشنو جايب. شفت الناس عنده بزاف والمحل كان كبير. ايوا دخلت حتى كنطلق عيني وكنشوف هنا ونشوف هنا ونشوف هنا، ايوا حتى كنتصدف ليكم معاه واقف فين واقف ماشي في الكونطوار ولا حتى لاكيس، واقف في البلاصه فين كيكونوا الكليانات هكا الا احتاجوا شي حاجه ولا بغاو شي حاجه كيعطيها ليهم. ايوا انا مجرد ما شفتو اغتنمت الفرصه وقربت عنده وانا نقول له خويا هو يدور عرفتو مع السيد دار تزنك بحال ضربتيه بشي تصرفيقه. قلت له عافاك داك شامبوان الواعر اللي كان عندك في المحل الاخر واش كاين حتى هنايا؟ راني بغيتو. قال لي سير الله يرحم لك الوالدين غتجبدي لي مشاكل مع الباترون، سير الله يرحم لك الوالدين. ايوا انا ندير كراخ بالضحك ويلي على الباترون واش دابا انت وليتي خدام عند هذا المحل هذا؟ عرفتو ديك الساعه السيد تصنك دور وجهه ومشى كيهضر مع واحد السيده زعما راه ما سمعنيش. عرفتو هي تجرني ماما قالت لي زيدي تحركي ومع المحل كان عامر. خرجنا ايوا بدينا غاديين انا كنضحك كتقول يا ماما ماكي كنقول لها شفتي يا ماما راه ولا خدام. ايوا بدينا كنضحكوا من بعد عاد استوعبت ديك الساعه عاد جبت الخبر السيد كذاب، السيد داك المحل اللي كان فيه في الاول ماشي ديالو كان غير خدام. حيت انا شنو قلت ليه في ديك الوقيته اللي وقفت قلت ليه واش دارت بك الدنيا سبحان الله كنتي مول المحل حتى وليتي غير خدام. وراكم عارفين دوك الدراري كيكونوا خدامين ولا البنات اللي كيكونوا خدامين في شي محل راه باين الصالير ديالهم وشنو هو. باش تكون انت عندك محل ودير المشروع ديالك وتولي خدام ديك الخدمه راه بزاف. انا ديك الساعه حسيت بحيله ربي خدا لي حقي، لكن من بعد عاد عرفت بان هاد خينا هذا راه كان غير خدام. ديك الساعه غنجيب الخبر من عند واحد البنت كتجي من العائله بان السيد راه كذاب وبان هذاك المحل ماشي ديالو، حتى هما ما كانوش عارفين حتى من بعد عاد ساقوا الخبار بزاف ديال الامور اللي كانوا كاتبين عليهم فيها. ايوا جابت لي الخبر نيشان. المهم هذاك المحل كان غير خدام فيه عنده غير واحد الصالير اللي على قد الحال، وهذيك خيتي اللي كانت معاه كانت خدامه في نفس المحل غير كان عندهم ديك الساعه الوقيته ديال بوز وكانت كتمشي كتجلس معاه في داك المحل اللي هو صغير.
دابا السيد كانوا عنده جوج المحلات هو مول المشروع، كان واحد مدير فيه ديك البنت وواحد داير فيه الخطيب اولا الخطيب السابق ديالي. هما كانوا ديك الوقيته ديال بوز جوج ثلاثه، راكم عارفين ديك الوقيته راه ما كيكونش الرواج ديال البيع والشراء. كانت شي مره هي عوض ما كتمشي لدارهم باش تغدا كتهبط الريدو كتمشي تجلس معاه في المحل الاخر. هاد السيد هذا دابا غادي يسد دوك المحلات، هذيك السيده ما عرفتش فين مشات سهل عليها الله، هو يبقى جابوا المحل الجديد الكبير اللي يفتح، عوض ما كان دير جوج المحلات جمعهم في محل اللي هو كبير وزاد فيه ماركات اللي وحدين اخرين وزاد فيهم داكشي اللي هو يا غالي وبراس المال اللي هو صحيح. داكشي علاش السيد ولا خدام معاه. باش تعرفوا باللي الكذوب مولاه راه كيتفضح كيتفضح. الكذاب ما عمره ما كيبقى مستمر في الكذبه ديالو، غير سير بنيتك وربي غادي يوصلك لداك الشيء وتشوف كلشي بعينيك. والكذاب الا كذب عليك في شي حاجه غادي يتفضح غادي يتفضح. ايوا هنايا فسقت الخبار لهذا الشيء ما تبطح. كنقول علاش السيد كيقول لي رجعي وردي لي البارفان، ومنين هو كيصيفط لي في الميساجات ويطلب ورغب. ايوا هو يا راه غير السلعه راه ديال مولشي وهو غادي يصدق حطها من جيبو. انا في هاد اللحظه ما بقاش فيا صراحه، بغيتها فيه. ولو كنت عارفاه بلي ماشي مول المحل كنت غادي نهز ليه مكتر، لان اول حاجه لقيته بانه كاذب جاي داخل على الطمع، ما كاينش ليا الصراحه ديال حياته كيفاش عايش، واش ممكن نعيش انا ولا نقبل او لا نرفض ديك العيشه، عاد انه لقيته كيخونني. يعني راه ما غاديش يقدر يخلص حتى كراليله. واخا شي مره صراحه كيجيني تانيب الضمير وكنقول باللي ما عرفتش هذاك الشيء واش شفرتو واش كيتسمى سرقه او لا خديت حقي او لا. شي مره كنجلس مع راسي غير بوحدي وكنقول واقيلا انا سراقه، خصوصا دابا فاش عرفت بان راه هو ماشي مول المحل، يعني راه غادي يكون تخلصهم من جيبو وغنكون خرجت عليه. عيطت لاختي ديك الساعه كانت زوجات ومشات لدارها. وانا نقول لها بغيت نسولك، راه كيجيني تانيب الضمير راه ما مخلينيش نرتاح. وانا ما نكذبش لكم داك النوع اللي مثلا لو وقع ليا شي مشكل لو ظلمت شي واحد ولا كنبقى في الليل كنخمم ما كنقدرش هكا نعس مرتاح. كيجيني بحال راني ظلمتو هو ما دافعش على حقه انا راه طغيت عليه، فهمتوا؟ وهي تقول لي اختي قالت لي شوفي لا بغيتي تحيدي هاد الثقل عليك سيري للمحل سولي على داك الشيء اللي خديتي شحال الاثمنه ديالو وسيري تحاسبي مع مول المحل وعطيه فلوسه، راه اكيد غيكون ساق الاخبار لديك الشوهه وغادي تكوني خرجتي عليه وغادي يكونوا وقعوا ليه مشاكل. اللهم سيري ريحي نفسك خلصي ليه داك الشيء اللي هزيتي وحتى نتيا تكوني راكي على الاقل رجعتي شي حاجه من داك الشيء، ما غاديش تكوني ظلمتيه وتعديتي عليه بزاف. ايوا داكشي اللي درت بهضرات اختي مشيت للمحل كنلقى مولشي هو اللي ولا شاد المحل، يعني السيد ما بقاش مشى في حالاته ولا هو اللي مكلف بالمحل ديالو. عاودت ليه كل شيء من الاول حتى الاخر، قلت له شنو وقع وشنو وقع وشنو وقع، واكيد غادي تكون وصلتك الاخبار ديك الفضيحه اللي درت ليه داك النهار. هو يقول لي شوفي اصلا انا كانوا ديما كيوصلوني ديكلاراسيون عليهم بجوج، يعني كانوا كيجيو الكليان وما كانش كيعجبهم ديك التصرفات وكانوا كيلقاوهم بجوج في المحل. فانا داك الشيء علاش هي كانت خرجات شحال هادي وهو عطيته رزقه وراه مشى، وقررت باش انني انا اللي نكمل في هاد الشيء ديالي وانا اللي نوقف المحل ديالي، ما عندي علاش نبقى ندخل البراني وهو اللي يبقى يخدم من موراي. ايوا ديك الساعه وانا نقول له شوف الشريف انا راه شنو جيت وشنو جيت، راه بغيت نعرف داكشي كامل اللي خديت شحال الفلوس ديالو، بغيت باش انني نخلصهم لك. المهم بقيت كنبكي عليه وديت وجبت انا وياه في الهضره وكنشكي عليه وهو يقول لي عرفتي اش ديري اختي سيري الله يسامح. ايوا بديت كنبدي ندعي معاه شكرا الله يجازيك بخير الله يسهل عليك خيرك ما عمرني ما غادي ننساه، ولا احتاجيتي شي حاجه مرحبا واخا راه ما عندي حتى شي خدمه ما عارفه حتى شي حاجه، فلا احتاجيتيني فشي حاجه نقدر نديرها لك او لا بغيتيني نجي نعاونك في المحل مثلا بغيتي دير الميناج ولا حسيت براسي باللي تحمست وقلت له الا احتاجيتيني في شي اي حاجه مرحبا بك. ايوا وهادي قال لي خلي لي نمرتك صافي خليت له النمره. قال لي زعما تبغي تخدمي وداك الشيء، قلت له والله ما نكذب عليك ما عرفتش تنشاور مع دارنا صافي. المهم مشيت بحالي للدار دازت تقريبا سيمانه وهو يتواصل معايا لاباس بخير. قال لي واش تبغي تخدمي، انا ما نكذبش عليكم ما كانش فراسي الخدمه، وقلت له في الاول انا راني عشاقه من لا
نقدر نخدم غير سيمانه ونبغي نخرج بحالاتي، غنبقى هكا غير مبرزطاك. انا ما كنحملش داك الروتين ونبقى الصباح وعشيه غدا جايه قال لي، وانا نقول له شوف انا غادي نجيك ديريكت، انا انسانه ماشي روتينيه، ما نقدرش على بحال هاد الخدمه، ما نبقاش على منوال واحد، انا انسانه اللي حيويه، ما نقدرش نبقى غدا جايه في نفس الروتين، واخا ما كندير والو جالسه غير في الدار، لكن معمره وقتي كل مره كندير حاجه، ما كنبقاش في نفس الحاجه. ايوا وانا نقول له صافي دابا عرفتي ملي غادي نسيق الخبر لشي بنت باغا تخدم ولا هادي غادي نصيفطها لك. قال لي صافي ماشي مشكل. ايوا دازت 10 ايام اخرى هو يصيفط لي السيد، قال لي واش تزوجي؟ بقيت غير كنشوف، قلت له بمن؟ قال لي لا بغيتي تزوجي بيا. انا ديك الساعه تصدمت، كيفاش نتزوج بيه؟ قال لي شوفي انا راه داك النهار فاش عاودتي لي على داك الشيء بكل صراحه عرفتك باللي انسانه اللي ثقه، يعني شدك تاني بالضمير وخفتي وهادي، انتي انسانه اللي ثقه ماشي متهوره، بالعكس انسانه اللي الواحد يثيق فيها وتكون شريكه حياته، يعني نثيق انني نربي معاك وليداتي وانني نعيش معاك. مهم ديك الهضره نتوما راكم عارفينها، تفاجأت والصراحه صدماتني الهضره ديالو. قلت له واخا ان شاء الله يكون خير. وحاجه اخرى اللي ما غفلتش عليها باش ما نتقولوش بحال المره الاولى، سولته قلت له ما ديرهاش مني قلت الصواب، واش انت غير خدام ولا مول المحل؟ قال لي شوفي انا راه هو مول المحل، درجه تصور لي الوثائق والاوراق وكل شيء كان بالاسم ديالو. قال لي ولا بغيتي حتى الرخصه نوريها لك. فعلا صدق هو مول المحل، حيت وريت لبابا الوثائق وريته كل شيء. ايوا كتاب انني نتزوج انا وياه، وتزوجت بمول المحل شخصيا، المحل اللي كذب عليا داك خينا فيه. وحتى فسق الخبر بانني تزوجت بمول المحل ولا كان شرع ليا الهضره، قال لهم بلي راه طماعه، وفاش عرفتني بانني انا راني غير خدام راه بقات كدور على مول المحل، وحتى جراتو لعندها وحتى طمعاتو وتزوج بيها. ولكن انا ما ديتهاش فاطرته، تزوجت بالسي مراد مول المحل شخصيا. لحد الساعه فين ما كنتفكر داك النهار اللي مشيت شريت فيه الحلوى وداك الباتيسري، كنبقى ندعي معاهم بالخير وكنقول كون ما فضحوش وكون ما مشيتش داك النهار شريت ديك الحلوى كان ما غاديش يتفضح. داك النهار هو اللي خلاني انني نعرفو اشنو كيسوى، حيت سبحان الله العظيم ربي راه فاش كيبغي يفضح الواحد راه كيفضحو. ويلا كان مثلا شاف انه الواحد يسترو وكان في قلبه شويه ديال النيه والايمان، حتى الا غلط كيكون ندمان على الغلط ديالو، ماشي انسان اللي ما كيحشمش، حيت ربي عز وجل راه كيعطينا فرصه ثانيه، الاولى الثانيه كتحشمي صافي. لكن ملي كيلقى انه الواحد راه كيكذب بزاف وكيغدر بنادم بزاف، راه كيفضحو كيوقع له العقاب. إن الله يمهل ولا يهمل، فردوا بالكم. وفي نفس الوقت نبغي نقول لكم تكون شخصيتكم قوية، دافعي على حقوقك، لكن اختي بلا صداع ومشاكل وانتي فوهلالة راه تقدري تدخلي فيها الحبس. انا غير نبهتك باش تاخدي حقك، ولكن ديك الهمجيه اللي فيا انا ما ديريهاش. انا راه شي مره تسخن عليا راسي ولكن كترجع ليا في الاخر بالندامه. مهم ما ديروش هادشي اللي انا كندير، قضيو غير بالسكات، واللي بان لكم مسلكه قضيوها، واللي بان لكم تهضروا على حقوقكم هضروا عليها، لان حتى شي واحد ما غادي يجي ويشد بحقك بيدك. الا ما هضرتيش على حقك راه حتى شي واحد ما ياخذولك حقك. خذيه بالقانون بالشرع بالسياسه، تعرفي انك تهضري تكوني لينه. ونتمنى ان القصه ديالي تكون عبره ليكم وتكونوا فهمتوني شنو بغيت نوصل لكم وتستافدوا من هذا الغلط اللي انايا درته. كنتمنى ان القصه تكون نالت الاعجاب ديالكم. وهنا غادي نكون وصلت معكم النهايه ديال القصه اليوم. ما تنسوش تخليو في رايكم في التعاليق. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وقصه جديده. بسلامه عليكم.